ولم يثبت أن أحدا من الصحابة عين تاريخ مولده صلى الله عليه وسلم فضلا عن أن يحتفل بتاريخ مولده صلى الله عليه وسلم، وهم أشد الناس حبا للنبي صلى الله عليه وسلم. ولم يرد ذلك عن التابعين قط، ولا عن تابع التابعين، ولا عن الأئمة الأربعة المتبوعين، ولا عن تلاميذ الأئمة الأربعة المباشرين. انتهت القرون المفضلة الثلاثة ولم يعرف المولد قط. وفي القرن الرابع عندما انتشرت البدع وكثر أهل الأهواء ظهرت الموالد في قوم مخالفين لأهل السنة والجماعة، وأظهر الاحتفال بمولد النبي صلى الله عليه وسلم. ووالله يا إخوة محال أن يغيب الحق في كلام نبينا صلى الله عليه وسلم. والله يا إخوة محال أن يغيب الحق عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن القرون المفضلة كلها، ثم يدرك الحق أقوام متأخرون ما عرفوا بالتمسك بالدليل ولا الوقوف عند السنة. والمطلوب منا أن نتبع النبي صلى الله عليه وسلم، ومن كان محبا لله فليتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومن كان محبا لرسول الله صلى الله عليه وسلم فليتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما فعل وفيما ترك، وأن يلزم غرزه، وأن يعلم أنه ليس لأحد أن يسبقه إلى خير، ولا يمكن أن يوجد خير في الدنيا لم يفعله النبي صلى الله عليه وسلم، أن يوجد خير في الدين لم يفعله النبي صلى الله عليه وسلم أو لم يرشد إليه، والله لا يكون. فإذا فتشنا في سنة النبي صلى الله عليه وسلم فعلمنا أنه لم يفعل ذلك الأمر ولم يرشد إليه، علمنا يقينا أنه ليس خيرا، وعلمنا يقينا أنه ليس من الدين في شيء. ونحن نقول لإخواننا المسلمين الذين يحتفلون بالمولد: أتحتفلون به دينا أم لهوا وعادة؟ فإن قالوا نحتفل به دينا قلنا والله ما لم يكن في زمن النبي صلى الله عليه وسلم دينا فلن يكون بعده دينا. وإن قالوا نحتفل به عادة ولهوا قلنا مقام نبينا صلى الله عليه وسلم أجل وأكرم من أن يتخذ أمر يتعلق به لهوا وعادة.